قبل ما نبداو الفيديو ما تسولونيش علاش ما لابس والو، راه كاين الصهد الاخوان، راه واحد الصهد كاين في اكادير، راه الموت. الفورمة ديالي اللي مازال ما شافهاش الدريات، ها هي الفورمة ديالي، تسنى نوريكم. واش الاخوان، ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو واخيرا غادي نقولوا فيه الناس سالات المسرحية ديال ساري كول وبوسي ستار بعد مشاهدات كثيرة وبعد تفاعل كبير، واخيرا سالات المسرحية هذه. شنو قلت لكم الخوت في اول فيديو درتو على هاد خوتنا هادو؟ قلت لكم داكشي راه غير تمثيل وقريب غادي تسالى داكشي، وداكشي داروه غير باش يطلعوا التفاعل وصافي. المهم ال plan اما هو راه خوتنا تصالحوا وكذا وبداو كيرجعوا عاوتاني كيتمشاو، وانا كنقول عاوتاني مرة ثانية غنقولها لكم عاوتاني، راه غتجي عاوتاني واحد الفترة وغيتخاصموا وغيديروا عاوتاني مسرحية الجزء الثاني، وعقلوا على هاد الهضرة اللي قلت لكم دابا. المهم نشوفوا الفيديوهات اللي تلاقاو فيه وتصالحوا ودواو مع بعضياتهم، شنو قالت بوسي ستار، شنو قالت ساري كول، هادشي اللي غتعرفوا في هذا الفيديو هذا. donc تفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا ال plan كيفاش داير. ما تنساوناش في ال like والاشتراك، دير like راه كتحفزني، راه فابور وما غتخسر حتى شي حاجة. كتب لي شي commentaire باش تحفزني حتى هو، راه كيهمني الاراء ديالكم الاخوان والاخوات. خليكم مع الفيديو. المهم اول حاجة نشوفوا بوفي ستار شنو قالت على هادشي هذا. المهم خليكم مع شنو قالت بوفي ستار. صباح الخير عليكم الكبيدات ديالي. المهم البارح تلاقيت مع ساريكول، مشينا جلسنا في واحد القهوة، شربنا شي حاجة انا وملاك وسارة. ما هضرناش بزاف على المشاكل، ما تخاصمناش بزاف، صافي بقينا غير كندردشو كنهضرو، كتعاود ليا مع ديك البنت اللي معاها، كنعاودو لبعضياتنا كنهضرو. بالنسبة للخصام ديالنا اتفقنا على اساس اليوم نتشوفوا. هي قالت لي اليوم غادي تقدر تديني الطبيب، قال لي صافي نشوفوا انا وغدا ونديك الطبيب ونشوفوا واللي كان غادي نقولوا للناس. ما كتعرفش تنطق السين، كتقوليها في عزيزه عفري بارك الله، ما كنتنمرش الخوت. المهم تشوفوا الفيديو. فهموا سوء التفاهم اللي بيناتنا والمشاكل اللي بيناتنا، غادي نشوفوا الحل فين غادي نوصلوا. يعني صراحة انا بالنسبة ليا كما نتوما كتعرفوا ساري كول واحد الانسانة عزيزه، كانت صديقه ديالي، دوزت معها ايام زوينه، يعني ماشي بالسهل باش غادي نتفارقوا. حنا تخاصمنا، حنا مخاصمين، غادي نرجعوا، ما نعرف على حسب واش غنتفاهموا ولا ما غاديش نتفاهموا. المهم حنا غادي نهضروا على المشاكل ديالنا، اشنو وقع وعلاش درتي لي هكاك وعلاش انا درت لك هكاك. غادي نهضروا en persona احسن من هذاك الشيء ديال التيك توك ديال ال réseaux sociaux، ما غاديش تفهمني ما غاديش نفهمها. المهم الخوت كما شفتوا خوتنا راه تصالحوا، وبوفي ستار كتقول لكم بلي عزيزه عليها ساريكول ديال بصح ودوزت معها افضل الاوقات. راكم عارفين دوك الافضل الاوقات اللي دوزوا العقا الخوت دايرة تماك. مؤخرا لاحت ساريكول واحد الفيديو اخر اللي العنوان ديالو في شكل والمحتوى ديالو في شكل، وفاش كتجي كتدخل الفيديو ها شنو كتلقى الخوت، كتلقى تماك الدعاء وداك الشيء. مهم راكم عارفين. الجزء الاول والثاني ديال داكشي اللي ماشي جزء، زعما وريتكم شنو خديت، وهو تحبس ليا الفيديو، قال لك حيت عندي التليفون عامر. كنت مقتنعة بهم في شحال هادي، بحال شحال كنت كنقول علاش سيدي ربي الناس كاين بزاف ديال الناس عاطيهم المال وعاطيهم الجاه وعاطيهم كيقدروا ينوضوا في الصباح يمشيو يفطروا في لويس فيتون ويتغداو في باري ويتعشاو في لندن، علاش انا ما تكونش عندي طيارة خاصة كنت انا كنعيش حتى انا بحال هادشي. ولكن هي الناس امر سعيد، يعني بقوة الخبث والخبائث اللي وليت كنشوف مؤخرا ولا في الدنيا، وكثرة الفساد عباد الله، تشبه النساء بالرجال والرجال بالنساء، و هذا كيقتل هذا، هذا كيسرق لهذا. ملي وليت كنشوف انا بحال هادشي وليت كنقول الحمد لله والشكر لله، ما بقيت طالبه حتى شي حاجة، وليت طالبه غير باش نعيش انا وبنتي ونمشي عندك ونتلاقاك، والله العلي العظيم. A few moments later. ميس امي سعديانيس، غبرت عليكم غبرة العماء في الظلماء، ولكن رجعت لكم بفيديو قوي جدا جدا. اكيد ما نساوش الهضرة في الناس، هذه واحد الهواية ولات عندي اصلا، انا دائما عزيزه ليا نهضر في الناس سواء في وجههم ولا في دارهم. المهم بعدا سالت هاد المسرحية، وكما قلنا لكم قبل غنبقاو معاهم تتسالي هاد المسرحية هادي. قولوا لنا شي محتوى جديد بغيتو تشوفوه من هنا لقدام، واش بغيتو نكملوا مع جوج خوتنا هادو حتى يحماضوا عاوتاني، ولا نديرو شي concept جديد. قولوا لي اي افكار بغيتوهم تشوفوهم في الفيديو الجاي. كومونتيو، اي واحد كومونتا الاول غندوز التعليق ديالو في الفيديو الجاي. كان معكم خوكم ياسين، تخلاو. ها هي الفورمة ديال الخوت، شفتوها.